الحلقة الماضية كنا تكلمنا على لي فاريابل. شفنا شنو هما لي فاريابل، علاش كيصلحوا، كيفاش يمكن لي نديكلاغي اون فاريابل او لا نكريي اون نوفيل فاريابل. شفنا شنو هما الانواع ديال لي فاريابل اللي كاينين والفرق ما بين كل نوع. ايضا تكلمنا على واحد القضيه جد مهمه، هو انه فاش كنخزن واحد لانفورماسيون في واحد لا فاريابل، هذيك لا فالور اللي كنستوكي في لا فاريابل ما كتكونش مخزنه في لا فاريابل براسها، ولكن كتكون مخزنه في لا ميموار ديال الحاسوب ديالي، وان لا فاريابل هي جوست واحد لانترميديير او لا واحد الوسيط. ايضا من بين الحوايج اللي شفنا كيفاش يمكن لي نامبريمي واحد الميساج باستعمال ديال لا فونكسيون برانت. في الحلقه ديال اليوم غادي نزيدو نتعلموا حوايج واحد اخرين جداد، لكن غادي نغيروا لا استراتيجي ديالنا وغادي نوليو نستعملوا واحد لا نوسيون ديال بروجي. بمعنى انه في البدايه ديال كل حلقه غادي نوريكم واحد لو بروجي او لا واحد لو بروغرام، وغادي نقول لكم ان هذا لو بروغرام هو اللي غادي نصاوبوا اليوم. بمعنى في النهايه ديال الحلقه خصنا كاملين نكونوا قدرنا نصاوبوا هذاك لو بروغرام. بطبيعه الحال في البدايه لي بروغرام اللي غادي نصاوبوا غيكونوا دي بروغرام اللي هما صغارين، وغادي نحاولوا نطبقوا فيهم اي حاجه تعلمناها سواء في الدروس السابقه او لا في الدرس الحالي. قبل ما نوريكم لو بروغرام ديال اليوم اللي غادي نخدموا عليه، بغيت نتكلم عليكم على واحد القضيه جد مهمه واللي تقريبا كاينه في الغالبيه ديال لي زابليكاسيون اولا ديال لي بروغرام انفورماتيك. هاد القضيه هي الانبوت والاوتبوت. شنو معنى انبوت وشنو معنى اوتبوت؟ الانبوت هي اي معلومه ليوتيليزاتور ديال لابليكاسيون ولا ديال هذاك لو بروغرام كيعطيها لهذاك لو بروغرام، والاوتبوت هو العكس، هي اي معلومه كاينه في البروغرام وهو كيعطيها لهذاك ليوتيليزاتور. غادي نعطيكم واحد ليكزامبل بسيط. مثلا فاش كتكون انت كونيكتي في لو سيت اولا في لابليكاسيون ديال فيسبوك وكيطلع لك واحد لا بوبليكاسيون اولا واحد لو بوست، هذيك لا بوبليكاسيون ماشي ديالك، ديال شي واحد صاحبك، انت فقط كتشوفها. في هذه الحاله هذه كنتكلموا على الاوتبوت، لان هذيك المعلومه اللي كتشوف انت قدامك ماشي ديالك، لابليكاسيون ولا لو سيت ديال فيسبوك هو اللي عطاها لك وهو اللي خلاك تشوفها. لنفرض مثلا انك بغيتي تعطي واحد لو كومونتير على هذاك لو بوست او على ديك لا بوبليكاسيون. هنا هاد المعلومه ولا هذاك لو كومونتير ديالك لو سيت ديال فيسبوك ما عارفوش. فوقاش كيعرفوا؟ حتى انت كتكتبوا ليه في ديك لاكاز ديال لو كومونتير. لو كومونتير ديالك اللي غتعطي لابليكاسيون ديال فيسبوك، هنا كنتكلموا على الانبوت. دونك انت غتمشي لهذيك لا زون دو تكست وغتكتب فيها لو كومونتير ديالك وغتكليكي على انفويي. دونك هنا انت عطيتي لانفورماسيون للحاسوب. دونك باختصار وبشكل مبسط، الاوتبوت هي اي انفورماسيون الحاسوب او هذيك لابليكاسيون كتعطيها ليوتيليزاتور، والانبوت هو العكس، بمعنى هو اي معلومه ليوتيليزاتور كيعطيها لهذيك لابليكاسيون. لو بروجي او لو بروغرام اللي غادي نخدموا عليه اليوم هو بازيك، بمعنى انه بسيط. هذا البروغرام هذا غادي يطلب مني واحد المجموعه ديال المعلومات الشخصيه، غادي نعطيه هاد المعلومات هذه وهو غيعاود يرجعهم ليا. وهنا غادي نحاول نطبقوا المعلومه اللي تكلمنا عليها من قبل ديال الانبوت والاوتبوت. مثلا هاد البروغرام هذا كيطلب ليا الفيرست نيم اللي هو الاسم الشخصي ديالي، مثلا نكتب ليه كمال وغندير اونطري. هنا من بعد غيطلب ليا الاسم العائلي ديالي او لاست نيم، هنا مثلا غنكتب ليه جمالي وغندير اونطري. وهنا غيطلب ليا معلومه واحده اخرى اللي هي السيتي او لا فيل ديالي، مثلا غنقول ليه مكناس. هنا فاش غندير اونطري غيعاود يرجع ليا كاع هاد المعلومات اللي عطيتهم من قبل. دونك هنا كيقول ليا your information يعني المعلومات ديالك، وهنا كيعطيهم ليا your first name كمال، your last name جمالي، your city name مكناس. دونك هنا كنشوفوا انه كاين عندي input، يعني هاد المعلومات اللي كتشوفوا بالخضر هي معلومات اللي الحاسوب ما كانش كيعرفها او لو بروغرام ديالي ما كانش كيعرفها، انا اللي عطيته هاد المعلومات في البدايه. من بعد هو رجع لي هاد المعلومات هادو بهاد الطريقه هادي، وهنا كنتكلموا على الاوتبوت. من بعد غادي نتلاقاو باش نشوفوا هاد البروغرام هذا كيفاش يمكننا نصاوبوه من ا حتى لزد. الان غادي ندوزو للمرحله ديال الرياليزاسيون ديال لو بروجي ديالنا
اولا المرحله اللي غادي نكتبوا فيها الكود باش نصاوبوا هذاك لو بروغرام اللي شفنا من قبل. اول حاجه غادي نتكلم عليها اليوم هما لي كومونتير. شنو هما لي كومونتير ولاش كيصلحوا؟ لي كومونتير بكل بساطه هما واحد التكست اللي كنكتبوه في هاد لا زون هادي، ولكن ما كيتحسبش كود، بمعنى انه ما كيكونش جزء من البروغرام ديالي. باش نكتب ان كومونتير كندير دياز ومن بعد كنكتب التكست اللي بغيت. مثلا هنا غنكتب غير تخربيق بحال هكذا، هذا سي ان كومونتير. هاد لو كومونتير هذا يمكن لي نكتب فيه شنو ما بغيت بلا ما نحترم القواعد ديال البرمجه، لانه كما قلت هاد السطر هذا اللي بادي بدياز ما كيتعتبرش كود، كيتعتبر تكست كومونتير. باش نوريكم الفرق غنكليكي على اكزيكوتي. هنا ما وقع والو لانه ليديتور ديالنا كيحسب بحال راه ما كاين عندي حتى شي كود هنايا. هذا غير كومونتير كي انيوريه او اللي كيتجاهلوا وما كياخذوش بعين الاعتبار. لنفرض مثلا انني كتبت نفس التخربيق ولكن ما درتش دياز. هنا الا لاحظتوا معايا هنا غيبان لكم بلا راه كاينين دي زيرور كاينين عندنا، راه كيقول لك راه عندك 3 ديال لي زيرور. وإلا مشيت اكزيكوتيت هذا الكود هذا هنا غيعاود يعطيني واحد الميساج ديرور ويقول لي بلا راه في لا لين 2 راه كاين عندك واحد الكود اللي الحاسوب ما قادرش يفهمو وهو ما تابعش اللونغاج ديال لا بروغراماسيون اللي انت خدام به. دونك انا غادي نمسح هاد لا لين هادي وغنخلي غير الكومونتير ديالي. لي كومونتير لاش كيصلاحوا؟ كومونتير كنخدموه في بزاف ديال الحوايج. مثلا انا كتبت واحد الكود طويل بزاف وهذاك الكود انا عارف راسي انه من هنا واحد الشهر ولا شهرين الا رجعت نقراه غيكون صعيب عليا انني نفهمو. دونك شنو كندير؟ كنزيد عليه دي كومونتير باش كنشرح كل بارتي من هذاك الكود شنو كدير. وهاد القضيه هذه يمكن لها تساعد حتى الناس اللي غيجيو من بعد مني وغادي ياخذوا هذاك الكود ويبغيو يقراوه ويفهموه. لي كومونتير غادي يعاونوهم باش يفهموا. اذا لي كومونتير هما حاجه اللي كنستعملوها باش نكتبوا واحد التكست في وسط من الكود ولكن بلا ما يتحسب على انه كود. وباش ندير هذه العمليه ديما كنسبقوه بدياز. دونك هنا مثلا انا غادي نكتب input. البروغرام اللي كنت وريتكم من قبل هو بسيط اولا كيتسمى بروغرام بازيك، كيطلب منك واحد المجموعه ديال المعلومات الشخصيه كتعطيه هذوك المعلومات وهو من بعد كيرجع يافيشيهم لك بواحد الطريقه منظمه. اذا هنا كاين عندي input وعندي الاوتبوت. دونك هنا اول حاجه غنديروها هو انه كنكونوا ناويين كنقولوا انني مثلا غادي نطلب من هذاك الشخص ولا من هذاك ليوتيليزاتور لو نون دو فامي ديالو او لا لو برينون ديالو. اذا خصني نكون موجد واحد الحاجه اللي غنستوكي فيها هذيك لانفورماسيون فاش هذاك ليوتيليزاتور يعطيني هذيك لانفورماسيون. كنا قلنا في الحلقات السابقه انه الحاجه اللي كنستخدموها باش نستوكيو فيها واحد لانفورماسيون هما لي فاريابل. اذا انا مثلا كنفكر انني نطلب من ليوتيليزاتور يعطيني لو نون ديالو و لو برينون ديالو و لا فيل ديالو. دونك خاصني نوجد ليه 3 ديال لي فاريابل اللي غنستوكي فيهم هاد لي زانفورماسيون. غادي نبداو بلا فاريابل الاولانيه اللي هي first name. دونك first name هي لو برينون اللي هو الاسم الشخصي. دونك هنا كتبت التسميه ديال لا فاريابل ديالي غندير ايغال باش نعطيها القيمه ديالها. القيمه ديال هاد لا فاريابل هادي ماشي انا اللي غادي نعطيها ولكن ليوتيليزاتور هو اللي غيكتب لو نون ديالو ولا لو برينون ديالو وغيعطيه ليا وانا غادي نخزنو في هاد لا فاريابل هادي. باش نعطي لا بوسيبيليتي ولا الامكانيه لهداك ليوتيليزاتور انه يعطي واحد القيمه غندير input غنفتح قوس غنفتح جوج ديال المزدوجتين ونكتب ليه هنايا مثلا first name ايغال و اسباس. هاد input هادي هي لا فونكسيون اللي كتعطي لا بوسيبيليتي لهداك ليوتيليزاتور انه يكتب بالكلافي ديالو ويعطيني واحد القيمه اللي البروغرام ديالي ما عارفهاش. اذا انا كنتسنى من هذاك ليوتيليزاتور يعطيني واحد القيمه. هاد التكست اللي كتبت ما بين قوسين وما بين مزدوجتين وبطبيعه الحال التكست هذاك باش درتو ما بين مزدوجتين هو التكست اللي غادي يبان ليوتيليزاتور. يعني هو التكست اللي غادي نوريه ليوتيليزاتور باش ليوتيليزاتور يعرف شنو كنتسنى منه كقيمه. حيت الا ما كتبت ليه فيرست نيم ما غاديش يعرف راسو شنو خاصو يدخل. دونك هذا بحال شي تيتر كنوريه لهذاك ليوتيليزاتور باش كنقول ليه اتونسيون راني طالب منك الفيرست نيم. دونك هنا غنكليكي على اكزيكوتي نجربو غير هاد الانستركسيون هادي. دونك فوالا الا رديتو البال
هنا ها هو كتب ليا first name دو بوين نفس التكست اللي كتبت هنايا. هاد التكست يمكن لكم تكتبوه باي لغه بغيتو. وهنايا فاش نحط الكيرسور ديالي هنا يمكن لي نكتب واحد لا فالور. باغ اكزومبل هنايا غادي ندير امين. ولا رديتو البال امين كتبها بالخضر لانها واحد لا فالور اللي ماشي لو بروغرام اللي عطاها ليا، ولكن انا كايوتيليزاتور انا اللي عطيت هاد لا فالور هادي لو بروغرام. دونك هادي راها انبوت. فاش غندير اونطري غيسالي لو بروغرام ديالي، لان البروغرام يلاه كيدير هاد الانستركسيون هادي اللي كتاخد من عند ليوتيليزاتور واحد لا فالور وكتستوكيها في واحد لا فاريابل. دابا الا بغينا نتاكدوا بصح واش هاد فيرست نيم هادي خزنت فيها ولا ستوكيت فيها القيمه اللي عطاها هذاك ليوتيليزاتور، شنو غادي ندير؟ غنافيشي القيمه ديال هاد لا فاريابل فيرست نيم. دونك غادي نجي ندير برانت كما قلنا من قبل، فاش كنبغيو نشوفوا لا فالور ديال واحد لا فاريابل كندير برانت وكنعطيو السميه ديال ديك لا فاريابل. دونك غندير فيرست نيم، وهنا غادي نعاود نيكزيكوتي الكود ديالي. دونك انا من جديد غيطلب مني نعطيه الفيرست نيم، ندير ليه امين. فاش غندير اونطري هو كتب لي امين. اذا هنا تاكدنا ان الكود ديالنا خدام. لا بروميير انستركسيون كتاخد من ليوتيليزاتور واحد لا فالور وكتستوكيها في فيرست نيم، ومن بعد حنا افيشينا القيمه اللي كاينه ولا لا فالور اللي كاينه في فيرست نيم ولقيناها هي نفس القيمه اللي عطانا ليوتيليزاتور اللي هي امين. دونك غنحيد دابا هاد لا لين هادي. وكما قلت البروغرام اللي وريتكم من قبل كيطلب من ليوتيليزاتور ثلاثه ديال المعلومات: الفيرست نيم، لاست نيم والسيتي. دونك بنفس الطريقه غنزيد نديكلاري هادوك لي دو فاريابل الاخرين اللي خاصيني. دونك لاست نيم بنفس الطريقه input، وهنا غادي نقول له لاست نيم وغندير دو بوين بحال هكذا، وغنزيد نطلب له city name equal input، وهنا غنقول له city name. فوالا. دونك دابا غنجي وغندير اكزيكوتي. هنا الا رديتو البال ما عطاهمش ليا بثلاثه بيهم في دقه واحده، عطاني غير فيرست نيم. من قبل في الحلقه الماضيه كنا قلنا انه الكود ديالنا كيتيكزيكوتا بنفس الترتيب اللي هو مكتوب به. مثلا لا بروميير انستركسيون اللي هي لا بروميير لين فيها كومونتير، دونك الكومونتير ما كيتيكزيكوتاش، ما كيتخادش بعين الاعتبار. دونك اول لين كاين عندي ديال الكود بصح هي لا لين نيميرو 2. دونك غي اكزيكوتي هاد لا بروميير انستركسيون، من بعد غي اكزيكوتي لا دوزيام وغي اكزيكوتي لا تروازيام. ولكن هنا كنلاحظوا انه اكزيكوتا غير لا بروميير. علاش؟ لانه لو بروغرام فاش كيلقى انه محتاج واحد لانفورماسيون خارجيه اللي غتجي مع لا بافا كيحبس، كيتسنى حتى نعطيوه هذيك لانفورماسيون عاد كيكمل. دونك هنا خاصني نعطيه الفيرست نيم. دابا انا مازال في لا بروميير انستركسيون، اين فوا غنعطيه الفيرست نيم وغندير اونطري غيدوز ديك الساعه لا تروازيام لين ومن بعد لا كاتريام لين. دونك هنا مثلا غندير امين اونطري. دونك هنا عطاني لاست نيم، هنا غندير ليه جمالي مثلا وغندير اونطري وغيعطيني السيتي وغندير ليه مكناس. فاش غندير اونطري هنا لو بروغرام ديالي سالا. دونك هنا حققنا اولا كريينا لا بروميير بارتي ديال لو بروغرام ديالنا اللي هي لا بارتي اللي كنجمعو فيها لي زانفورماسيون ولا لا كوليكت ديال لي زانفورماسيون ولا ديال لي دوني. كنطلب من ليوتيليزاتور يعطيني واحد المجموعه ديال لي زانفورماسيون، كناخذهم من عنده وكنستوكيهم في واحد لي فاريابل اللي كاينين في البروغرام ديالي. من بعد غندوزو للمرحله الثانيه اللي هي اننا نديرو الاوتبوت. دونك هادشي اللي درنا دابا كامل كيتسمى الانبوت، يعني كناخذ معلومات خارجيه من البروغرام ديالي اللي ليوتيليزاتور هو اللي كيعطيهم ليا، ومن بعد انا غادي نتريتي هذوك المعلومات، نقدر نبدل فيهم نبدل الفورما ديالهم نزيد فيهم شي حوايج وغنرجعهم ليه. وهادشي اللي غنديرو في المرحله القادمه. الان غادي ندوزو للمرحله ديال الاوتبوت. دونك كيف ما العاده كيف ما درت في الجزء الاول غادي نزيد كومونتير ونكتب فيه اوتبوت. دونك قلنا انه لي كومونتير كيعاونونا باش نوضحوا الكود ديالنا شنو كيدير. دونك انا الكود ديالي قسمته لجوج ديال الاجزاء. المرحله الاولى اللي هي الانبوت اللي هي غناخذ فيها لي دوني مع ليوتيليزاتور وهي اللي صاوبنا من قبل، ودابا غندوزو للمرحله الثانيه اللي غادي نافيشي فيها هاد لي زانفورماسيون ليوتيليزاتور. دونك هنا قلنا من قبل انه باش نافيشي واحد الميساج كنستعمل لا فونكسيون برانت.
دونك غادي ندير print نمسح قوس ونكتب التكست اللي انا باغي نافيشيه. دونك هنا مثلا غادي ندير لو تيتر ديال هاد لو بلوك هذا ولا ديال هاد المعلومات اللي غادي نافيشي. دونك غادي نكتب فيه your information مثلا. هنا الى اكزيكوتيت الكود باش نشرح لكم شنو وقع ندير اكزيكوتي. دونك هنا يطلب لي الفيرست نيم نقول ليه امين مثلا، كمالي مثلا، سيتي غندير ليه غابه مثلا. فاش غندير اونطري هنا كتبان لكم انها تافيشات هاد لا لين هادي اللي مكتوبه فيها your information. وهنا غير باش ما يجيوش ملاصقين، باش ما تجيش هاد لا لين ملاصقه مع هادي، غندير واحد لا لين خاويه قبل منهم. دونك غادي نجي هنا وغندير print وغندير اون لين اللي هي خاويه ما فيها حتى شي حاجه. غادي نعاود نيكزيكوتي. هانتوما ردوا البال ان هاد لي دو لين بحال ملاصقين ما كاينش بيناتهم شي اسباس. دونك غادي نعاود نيكزيكوتي. دونك هنا غنعطيه معلومات وهنا الا رديتو البال ها هو كاين واحد لاسباس دابا ومن بعد عاد كاينه your information. دونك هنا من بعد شنو غادي ندير كيف ما كان عندي في البروغرام ديالي من قبل، غادي نافيشي هادوك لي زانفورماسيون اللي عطاني ليوتيليزاتور. غنقول ليه فوالا بانه لو نون ديالك اللي عطيتيني ولا برينون ديالك اللي عطيتيني ولا فيل اللي عطيتيني هما هادو. دونك غادي ندير print وغادي نقول ليه مثلا your first name وندير ليه دو بوين بحال هكا. وهنا الى اكزيكوتيت الكود ديالي غير حد هاد لا لين هادي غنعاود اكزيكوتي باش نوريكم الفرق. دونك هنا مثلا غندير امين جمالي مكناس. هنا لا رديتو البال كتب لي your information وكتب لي your first name دو بوين ولكن ما عطانيش القيمه. هاد القيمه هادي فين كاينه عندي؟ كاينه عندي في واحد لا فاريابل السميه ديالها first name. دونك التكست اللي باغي نافيشي هنايا فيه جوج ديال لي بارتي. فيه واحد لا بارتي اللي انا عارفها اللي هو التكست اللي كتبته انا اللي مكتوبه فيه your first name، وفيه واحد لا بارتي اللي انا ما عارفهاش اللي هي كاينه ولا هذيك لا فالور كاينه في واحد لا فاريابل. دونك شنو خصني ندير؟ خاصني نلصق هاد جوج ديال المعلومات. خصني نلصق هاد التكست هذا مع لا فالور اللي كاينه في لا فاريابل فيرست نيم. وهاد العمليه كنسميوها لا كونكاتيناسيون. كنكونكاتيني جوج ديال لي زانفورماسيون وهي نورمالمون كنكونكاتيني جوج ديال لي شين دو كاركتير. ولكن هادشي هذا الا ما فهمتيش دابا غنتكلم عليه من بعد في واحد الحلقه خاصه. باش نلصق جوج ديال المعلومات مثلا هاد التكست هذا مع لا فالور اللي كاينه في فيرست نيم كنجي كندير بلس وكندير فيرست نيم فقط بهذه الطريقه، طريقه بسيطه وسهله. ولا بديتو البال انا خليت واحد لاسباس هنايا مور دو بوين غير باش ما تجيش لا فالور ديال فيرست نيم لاصقه مع دو بوين. دونك هو فعلا فاش غايكزيكوتي هذا الكود هذا شنو غيدير؟ يكتب ليا your first name دو بوين اسباس وقدامها مباشره غيزيد ليا لا فالور ديال هاد لا فاريابل first name. نكزيكوتيو هاد الكود هذا. دونك هنا نقول له ساره ادمي وهنا غندير له مكناس. دونك هنا الا رديتو البال كتب ليا your information وهنا كتب ليا your first name ودار هاد لي دو بوين اسباس وهنا كتب ليا ساره اللي فعلا هي القيمه ديال لا فاريابل first name اللي دخلتها في الاول. اذا بنفس الطريقه غندير جوج ديال لي فاريابل الاخرين. دونك غندير print وغندير your last name دو بوين وغندير بلس وغندير السميه ديال لا فاريابل ديالي اللي هي last name. من بعد غندير print وغندير your city name وهنا غندير plus city name. فوالا دونك غنكزيكوتي هاد الكود ديالي نشوفو واش خدام اولا لا. دونك هنا first name نقول مثلا هذا last name الامي وندير هنا مكناس. دونك هنا لو ديتو البال انه عطاني your information first name نادا last name الامي و city name مكناس. دونك هنا فعلا عطاني لي زانفورماسيون مقادين كيف ما انا بغيتهم. وهنا غنكونوا كملنا لا كرياسيون ديال اول بروغرام ديالنا اللي جربنا فيه الانبوت والاوتبوت. معلومه واحده اخرى غادي نقولها لكم،
هنا مثلا هاد السميات ديال لي فاريابل سميناهم first name last name city name. كنت قلت من قبل انه لي فاريابل من الاحسن انهم يكونوا السميات ديالهم عندهم معنى لهذيك القيمه اللي غادي نخزن فيهم. هاد الحاجه ماشي ضروريه ولكن سي اون بون براتيك، شي حاجه اللي مزيان اننا نديروها. هنا مثلا تخيل معايا يكون هاد فيرست نيم هادي سميتها مثلا اكس، وجيت لهنايا بطبيعه الحال هادي ما بقاتش معروفه سطر عليها بالحمر لان ما عندي حتى شي فاريابل سميتها فيرست نيم. دونك انا غندير اكس. هاد الكود ديالي غيبقى خدام الا بغينا نجربوه. غنجي مثلا غندير هنا فيرست نيم غنقول ليه هشام امين، وهنا غندير ليه مكناس مثلا. هاد الكود ديالي مازال خدام يعني ما طرا فيه حتى شي مشكل، ولكن فاش غنجي نقرا الكود ديالي غنجي مثلا لهنايا وغنقول في هاد السطر هذا بغيت نافيشي الفيرست نيم. دونك شكون هي لا فاريابل اللي فيها فيرست نيم؟ خصني نرجع ونقلب ونبدا نقول واخا لا فاريابل اكس راه هي اللي فيها فيرست نيم، ولكن كون كانت هاد لا فاريابل سميتها فيرست نيم ما غاديش نضطر نرجع لهنا، غنكتب ديريكتومون السميه ديال لا فاريابل ديالي وانا متاكد ان هذيك لا فاريابل راه هي اللي فيها الفيرست نيم. انه دابا مع فاريابل وحده تقدر تبان لكم قضيه سهله، ولكن يقدر يكون عندكم بزاف ديال لي فاريابل مسميين بحال هكذا اكس واي زد، وهاد القضيه ما غتبقاش خدامه، غيولي الكود ديالكم فيه واحد الفوضى. واخا تفهموا اليوم كون على يقين انه من بعد واحد الشهر ولا شهرين فاش غترجع تقراه ما غتبقاش عارف هذيك اكس شنو هي، يكغيك شنو هي، وزد شنو هي. دونك ديما من الاحسن انه هادوك لي فاريابل ديالك عطيهم ما امكن سميه اللي هي قريبه لديك لا فالور اللي غادي تخزن فيهم. دونك هنا وصلنا للنهايه ديال الحلقه ديال اليوم. لو بروغرام اللي صاوبناه هو واحد لو بروغرام اللي كياخذ دي زانفورماسيون من عند ليوتيليزاتور وكيعاود يرجعهم ليه بواحد الصيغه واحده اخرى. الحوايج اللي تعلمناهم اليوم هما لي كومونتير، كيفاش نكتب ان كومونتير بالاستعمال ديال دياز. الحاجه الثانيه كيفاش نطلب دي زانفورماسيون من على بافا ديال لو سيستيم ديالي، يعني ليوتيليزاتور هو اللي كيعطيني هذوك لي زانفورماسيون. وهنا تكلمنا على الانبوت، لا ميثود انبوت. حاجه واحده اخرى اللي تكلمنا عليها اليوم هي لا كونكاتيناسيون، كيفاش انه مثلا يكون عندي واحد التكست ونزيد نكونكاتيني معاه ولا نلصق معاه واحد التكست واحد اخر بالاستعمال ديال بلوس. وبطبيعه الحال درنا واحد التذكير بحوايج اللي شفناهم في الحلقه الماضيه، مثلا كيفاش نديكلاري اون فاريابل، كيفاش نافيكتي واحد لا فالور لواحد لا فاريابل بالاستعمال ديال ايغال، وشفنا كيفاش يمكن لي نافيشي دي ميساج في وسط من ليكرون ديالي.